بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا مبيد يا ودود لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا حنان يا منان لا إله إلا أنت الغفور الودود. لا إله إلا أنت السميع البصير. لا إله إلا أنت السميع البصير. يا نبيل يا دليل لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا كبير يا متكبر لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا مدبر يا شديد لا إله إلا أنت الغفور الودود. لا إله إلا أنت السميع البصير. لا إله إلا أنت السميع البصير. يا جبار يا متكبر لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا مهيمن يا عزيز لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا سلام يا مؤمن لا إله إلا أنت الغفور الودود. لا إله إلا أنت السميع البصير. لا إله إلا أنت السميع البصير. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا قاضي يا عادل لا إله إلا أنت الغفور الودود. يا فاصل يا واصل لا إله إلا أنت الغفور الودود. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش
العرش العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.